ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله النجاة والعتق لنا ولكم وللمسلمين أجمعين من النار. ثم أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. يتشرف أبو هاجر أن يقدم لكم هذه المادة. فأحببت اليوم أن أتحدث عن أحكام العقائد في التصويب والتخطيء والتصحيح والإبطال، لأن ذلك من الأمور التي غابت عن كثير من الناس، واختلط فيها الحكم الشرعي العقدي بالحكم الشرعي العملي الفقهي، ولا يجوز أن يخلط المؤمن بينهما. فأحكام العقائد شيء وأحكام الفقه شيء آخر، وبيان ذلك كما يلي: وهو أن أمر العقائد توقيفي، أي لا يجوز فيه إعمال الرأي والاستنباط، لا بناء على أقيسة ولا على أمزجة ولا على مصالح مرسلة أو استحسان أو غير ذلك. هذه الأصول ممنوعة الإعمال في العقائد. ولذلك فإن الرأي في العقيدة باطل، الرأي في العقيدة باطل، وإنما الحق النص، لأن الله عز وجل أنزل أمور العقائد قرآنا يتلى إلى يوم القيامة، وفصل النبي عليه الصلاة والسلام من ذلك ما فصل، وما بقي فمعناه أنه مسكوت عنه، لا ينبغي للمؤمن أن يخوض فيه ولا حتى أن يسأل عنه. ولذلك أجاب مالك رحمه الله من سأل عن كيفية استواء الرحمن جل وعلا على العرش، قال منكرا على السائل: الاستواء معلوم والكيف مجهول والسؤال عنه بدعة. الابتداع ها هنا هو الخوض فيما لم يتكلم الله فيه ولا رسوله عليه الصلاة والسلام من أمور تكييف الصور والهيئات التي سكت عنها الشارع من أمور العقائد. ومن هنا فالعقيدة الإسلامية حينما تثبت بدليل قطعي من كتاب الله أو سنة رسول الله عليه الصلاة والسلام، فلا ينبغي آنئذ للمؤمن أن يتجاوزها قيد أنملة. وإذا الفهوم الناس لذلك هي بين حق وباطل، فإما أن يكون المؤمن على حق وإما أن يكون على باطل في أمور العقائد. والباطل في العقيدة قسمان: فإما أن يكون قد كفر بباطله، وهذا حكم من أحكام العقائد الكفر والعياذ بالله، وإما أن يكون قد ضل بباطله، والضلال حكم من أحكام العقائد، وإما أن يكون مصيبا بمعنى الحق أي على الحق. ولذلك تنتهي أحكام العقائد إلى 3 أقسام: حق هو القسم الأول، وباطل ينقسم إلى قسمين: كفر وضلال، ولا شيء بعد ذلك. هذه العقائد الإسلامية عند السلف الصالح. أما أحكام الفقه فأمر آخر. أولا، الشارع الحكيم أمر الأمة بالاجتهاد في الفقه، إذا كان قد منعها من الاجتهاد في العقيدة فقد أمرها أمرا بالاجتهاد في الفقه. والاجتهاد واجب كفائي، إذا قام به البعض سقط عن الكل. الاجتهاد واجب. ولذلك منذ قديم قال ابن حزم رحمه الله أن أهل المصر أي أهل البلدة إذا لم يكن منهم إمام فقيه عالم واجب عليهم وجوبا أن ينتدبوا طائفة منهم ترحال لطلب العلم من أجل تخريج المجتهدين في الفقه. فهذا أمر واجب، لا يجوز للأمة أن تخلو عن إمام مجتهد، لا يجوز للأمة الإسلامية أن يفقد فيها الإمام المجتهد أو الأئمة المجتهدون. لابد من توفر الأئمة المجتهدين في الفقه.
ولذلك قال عز وجل: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم. وقال عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح: إذا اجتهد الحاكم أي القاضي، ولا يكون القاضي إلا فقيها، وليس الحاكم هنا بالمعنى السياسي للكلمة كما فهمه بعض الجهلة، وإنما الحاكم هنا القاضي. إذا اجتهد الحاكم فأصاب فله أجران، وإذا اجتهد فأخطأ فله أجر واحد. ولذلك وجدنا أحكام الفقه من الناحية الأصولية، أي أصول الفقه، إما أن تكون صوابا وإما أن تكون خطأ، إما أن تكون صوابا وإما أن تكون خطأ. ولا يقال آنئذ الحق والباطل. الاصطلاح دقيق، العبارات دقيقة جدا، ومن استعمل ذلك فإنما يستعمل على سبيل المجاز أو خطأ. ما ينبغي لمؤمن أن يسمي شيئا في الفقه فقه، أي فهم الناس للنصوص في الأحكام، أن يسميه الحق، لأن معنى تسمية الحق يعني أن الرأي الآخر باطل، وهذا أمر كبير وخطير. وإنما درج الفقهاء على استعمال هذا الاصطلاح الصواب وليس الحق. ما معنى الصواب؟ الصواب معناه أن الأدلة ترجح ويغلب الظن فيها هذا المعنى، ولكن احتمال يكون غلط. ولذلك اشتهرت الكلمة الفقهية، أو بالأحرى القاعدة الفقهية بين العلماء: رأيي صواب يحتمل الخطأ، ورأيك خطأ يحتمل الصواب. الرأي الفقهي أو الحكم الفقهي بالأحرى، الحكم الفقهي إما أن يكون صوابا وإما أن يكون خطأ. فإن كان صوابا فليس معناه أنه حق 100%، يمكن يكون فيه الغلط، لأن البشر هو الذي يستنبط الفقه، والبشر غير معصوم. أما في العقيدة فلا استنباط فيها، وإنما الأمر نص، والنص معصوم أو كامل. نص إما أن يكون من كتاب الله فليس فيه إلا الحق، لا يجوز أنك تقول الكلام ديال الله عز وجل صواب، لأن الصواب إنما يوصف به فعل الإنسان ورأي الإنسان. أما كلام الله فلا يوصف إلا بالحق، لأن ما فيش احتمال يكون غلط إطلاقا، سبحانه وتعالى عن ذلك علوا كبيرا. وكذلك حديث رسول الله عليه الصلاة والسلام، لأنما رسول الله إنما ينطق عن مشكاة النبوة، إن هو إلا وحي يوحى، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فكذلك السنة إذا ثبتت وصحت فلا يقال هذا الحديث فيه الصواب، لا، وإنما يقال هذا الحديث فيه الحق. أما الأحكام الفقهية من وجوب وندب وإباحة وكراهة وتحريم مما يستنبطه الفقيه من النص عبر مراتب الدلالة، دلالة خطاب النص، أو عبر الأقيسة وسائر الأدلة، فذلك حكم شرعي في أحسن أحواله صواب. صواب يعني راه مزيان، ولكن يمكن يكون فيه الغلط، فإن تبين لك غلطه وخطأه فهو خطأ، وما تقولوش ضلال ولا كفر، فهو خطأ. علاش خطأ؟ يمكن يكون صحيح، أي كاين نسبية ولو كانت ضعيفة، يمكن أن يكون هذا الرأي أو هذا الحكم الشرعي المجتهد فيه يمكن أن يكون صوابا. لأن نحتكم إلى من في تبين الصواب والخطأ في الفقه؟ نحتكم إلى النص. طيب نحتكم إلى النص، ولكن النص بأي فهم؟ بفهم بشري، ففي نهاية المطاف يكون الفهم البشري قابلا للصواب والخطأ، اللهم إلا إذا حصل إجماع من لدن الصحابة أو التابعين أو من بعدهم على الأمر، فها هنا يجزم بالحق. صحيح قد يكون النص من القرآن ومن السنة عنده بزاف ديال المعاني، ولكن حصل إجماع من الصحابة أن المعنى هو كذا، فمن خالف آنئذ ذلك في الفقه فقد ضل ضلالا بعيدا. يعني يفهم أحد الناس اليوم مثلا بأن النهي الوارد في الخمر إنما هو للكراهة لا للتحريم، ومعلوم أنه في أصول الفقه النهي يفيد التحريم أصالة، وقد يفيد بل هو يفيد الكراهة تبعا، فهو إذا للتحريم إلا أن تصرفه قارنة إلى النهي. فلو زعم علينا أحد البلغاء أو اللغويين بدلالة من الدلالات وبقرينة من القرائن اللغوية المعقولة أن الخمر إنما هي مكروهة، فهذا يقال في حقه ضلال،
ولا يقال له خطأ. لما؟ لأنه خالف الإجماع، إجماع الصحابة والتابعين والأمة بعدهم إلى يوم القيامة على أن هذا النهي في قوله عز وجل إنما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه، على أنه نهي يفيد التحريم. فمن خالف ذلك فقد خالف الإجماع، ومن خالف الإجماع فهو ضال. أما الأمور التي تحتمل ووقع فيها خلاف الأولين ولها مراتب في الدلالة ولها طرق في الأقيسة، فالخلاف فيه لا يكون بين حق وباطل، وإنما يكون بين صواب وخطأ. مع الأسف انتشار الجهل وقلة العلم والغرور تجعل كثيرا من الشباب يجازف بالعبث بأصول العلم وقواعده وبالفتوى. فرق كبير عند العلماء بين خطأ وبين باطل وبين صواب وبين حق، فالحق ليس إلا في كتاب الله وسنة رسول الله عليه الصلاة والسلام. أما الصواب فاجتهاد يحتمل الخطأ، يمكن يكون فيه الغلط، وأما الخطأ فاجتهاد يمكن يكون فيه الصواب، يمكن يكون فيه الصح في الخطأ. ولذلك رتب النبي عليه الصلاة والسلام الأجرين للمصيب في الاجتهاد الفقهي، ماشي في العقدي ممنوع الاجتهاد. رتب أجرين للمصيب في الفقه ورتب أجرا واحدا للمخطئ في الفقه، وهذا الذي ينبغي أن تستقر عليه الأفهام لمن يتبع سنة رسول الله عليه الصلاة والسلام صادقا غير مبدل ولا مبتدع ولا مغير. بنادم إذا اجتهد وهو أهل الاجتهاد، كان أهل الاجتهاد وعلم أنه لا يتبع الأهواء فأخطأ وتبين خطأه، عندنا الأدلة على الخطأ دياله، فله أجر إن شاء الله، عنده أجر واحد. فرق إذن بين المجتهد في الفقه وبين المجتهد في العقيدة، لأن الذي اجتهد في العقيدة فأخطأ فعليه وزر، ماشي عنده أجر واحد، لا عنده إثم، لأنه منع من الاجتهاد في العقيدة ابتداء. كما قلنا في البداية الأمر، العقيدة لا مجال للاجتهاد فيها، فمن غامر بالاجتهاد زيادة أو نقصا فإما ضال وإما كافر. لما يغلط يكون باطلا، كلامه يكون باطلا، ماشي خطأ، لا باطل، لأن قلنا كلام أمور العقيدة أصول العقيدة بين الحق والباطل، ماشي بين الصواب والخطأ، ليس بين صواب وخطأ، بل بين حق وباطل، لأن كلمة صواب يوصف بها البشر، وكلمة خطأ يوصف بها البشر، وكلمة حق يوصف بها الوحي، وكلمة ضلال يوصف بها ما دون الوحي. فماذا بعد الحق إلا الضلال؟ هذا كتاب الله، وهذه اصطلاحات كتاب الله جل وعلا، فمن خرج عنها فقد خرج عن المنهاج القرآني القويم والسنة النبوية الشريفة. مع الأسف شنو وقع الدنيا؟ فصار الناس مع الأسف يعبثون بالدين عبث. إذن قلنا ما بين العقيدة والفقه بون شاسع جدا. في العقيدة كيفية ممنوع تزيد وتنقص، ممنوع تخدم فهمتك الخاصة العقيدة، وإنما تأخذ العقيدة نصا من كتاب الله وسنة رسول الله عليه الصلاة والسلام بلا زيادة ولا نقص ولا تأويل ولا تعطيل ولا تشبيه ولا تكييف ولا يجوز حتى تدقيق البحث فيها، حتى تشد شي حاجة وتبدا تحكها تبغي تفهم أكثر من القياس، لا يجوز. وتلك فتوى مالك رحمه الله، والسؤال عنه بدعة كما بينت في كلامه قبله. علاش بدعة؟ لأنك تريد أن تحقق ما لا يجوز لك تحقيقه، بغيت تحقق من شي حاجة ما عندكش الحق تحقق منها. ماذا تريد حينما تسأل عن كيفية استواء الله جل وعلا على العرش؟ ماذا تريد؟ تريد أن تتصور الذات الإلهية، لأن اللغة هذا مجمع عليه بين أهل اللغة، اللغة تستدعي الخيال، اللغة كتعيط على الخيال. ولذلك الله جل وعلا حينما وصف نفسه سبحانه وتعالى وصف نفسه بما يليق بجلاله، ومنع العقول أن توغل في ذلك، بل طلب التسليم بصفات الله وأسمائه كما نزلت. وما أجمل قول الإمام الشافعي رحمه الله: آمنت بما جاء عن الله، هكذا آمنت بما جاء عن الله أي من أسماء وصفات، آمنت بما جاء عن الله كما جاء عن الله، أي بالعبارات التي جاءت عن الله وهي الكتاب والسنة. عقيدة سهلة كتخليك مهاني مرتاح، كلاش تصد راسك،
ولذلك قلت في حصة سابقة بهذا المكان حينما تقول نزل الرجل من على الشجرة، لمن أراد أن يؤول أو أن يحقق، ماشي حتى يؤول، غير بغى يزيد يتحقق من المعاني ديال النزول، حديث النزول، نزل الرجل من على الشجرة، أو نزل الماء من على الجبل، أو استوى الرجل على الكرسي. لما تقول هذه العبارة بالسيف عليك ماشي لخاطرك، غيجيك البال خيال رجل كينقص من شجرة وهو الأرض، أو الماء حينما تقول نزل الماء من على الجبل، دابا تبدأ تخيل الماء هبط من الجبل، بالسيف عليك. هذا اللغة هكذا هي. وحينما تقول استوى الأستاذ أو الرجل على الكرسي تجيك البال خيال شخص يستوي على كرسي. ولذلك قال مالك والسؤال عنه بدعة. انت باغي تخيل الذات الإلهية ولا يجوز لك، وما قدر الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى. ما ينبغي للمؤمن أن يكيف الذات الإلهية، لأن التكييف ايش معنته إذا أحط بالشيء خيالا فمعناه أنك استوعبته على الكمال، وهذا أمر خطير جدا. حاشا وتعالى الله جل وعلا علوا كبيرا عن ذلك أن العقل يحيط به سبحانه وتعالى، بل هو يحيط بالكون وبالخيال وبالبشر ولا يحيط به أحد. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار، ليس كمثله شيء. اللي جت لبالك لا، ليس هو كذلك، ليس كمثله شيء وهو السميع العليم سبحانه وتعالى. لذلك كانت أحكام العقائد بين حق وهو النص وبين باطل، والباطل قلت قسمان كفر وضلال. وسئل الشافعي يوما لما لا تتكلم في علم الكلام، يعني في العقائد، فقال رحمه الله إني أحب أن أتكلم في علم إذا أخطأت فيه قيل لي أخطأت، هذا جهدهم علي، قولوا لي غلط، ولا أحب أن أتكلم في علم إذا أخطأت فيه قيل لي كفرت. وهو العقائد خذها كما هي، كما وردت في كتاب الله عن الله، وكما وردت في سنة رسول الله عن رسول الله عليه الصلاة والسلام. الفقه لا. ومن الابتداع، هذا من الابتداع أن تخلط بين أحكام العقائد وأحكام الفقه، كما يفعله بعض المتنطعين اليوم، وهو حمل أحكام العقائد وتطبيقها على أحكام الفقه. هذا أمر باطل لا يجوز، لأنه لا تكفير في الفقه ولا تضليل، ما تقول واحد كافر ولا ضال في الفقه، وإنما هو مصيب أو مخطئ، فإن كان مصيبا فله أجران، وإن كان مخطئا فله أجر واحد. متى يكفر؟ إذا أنكر معلوم من الدين بالضرورة في الفقه، يقول لك سيدي الخمر ما حرمش كاع وعمرها ما تحرمت، هذا أولا ليس بفقه، ها واحد، فلا ينبغي أن ينسحب عليه مسألة الخطأ والصواب، لا، هذا منكر لمعلوم من الدين بالضرورة، والمعلوم من الدين بالضرورة أحد المكفرات بإجماع العلماء. معلوم من الدين بالضرورة توارثته الأجيال، حكم شرعي مجمع عليه وعلى فهمه كذلك من كتاب الله. فإذا هذا شيء آخر، هذا إما أن يكون زنديقا أو ملحدا وكيتسلل الدين كما هو في بعض الكتابات اليوم. شحال من واحد لا يصلي بل لا يؤمن بالله أصلا يجتهد قال في الفقه، إن أصاب فصوابه ضلال، إن أصاب، إذا مشي جباهية هذيك اللي جباهية هذيك ضلال، لأنه اشتغل بما لا علم له به، ولأنه لا يجوز له أن يعبث بكتاب الله وهو لا يؤمن به أصلا، كما فعل الزنادقة قديما في التاريخ الإسلامي من قبل. نحن نتحدث عن البيئة الإسلامية، عن العلماء الذين نحسبهم مخلصين إن شاء الله ولا نزكي على الله أحدا، ولكن يصيبون ويخطئون، يمكن يغلط، فلا يجوز بناء على ذلك أن يسمى خطأه ضلالا ولا كفرا، بينما خطأ. أما أن تتهمه في نيته فيقال لك كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هلا شققت على صدره، دخلت له أنت في القلب دياله وعرفت أشكين أنه يتبع الهوى، أنه يريد بذلك موالاة اليهود والنصارى، تعلم ذلك حقا، لك من الله عليه علم يحاججك يوم القيامة. ابن ادم كيغامر يمشي يشد لحم العلماء ويأكلوه، خطر مسموم غلط. أحكام الفقه بين صواب وخطأ، لا بين حق وباطل. قلت بين صواب وخطأ، هذا منتهى الأمر في الفقه، بين صواب وخطأ، ولا مدرجة لشيء ثالث بينهما. ومنذ قديم في علم أصول الفقه تحدث العلماء عن التصويب والتخطئ، وقضية المصوبة والمخطئة ما قالوا ضلال،
ولا كفر. بناء على هذه المقدمة نقول ما يلي بحول الله: إذا تبين هذا التفريق منهجيا بين أحكام العقائد وأحكام الفقه، فأحكام العقائد تنبني على أصول الدين، وأحكام الفقه تنبني على أصول الفقه. هذه أمور مجمع عليها. أنا أحكي الآن معلوم من الشريعة بالضرورة، شيء من زمان. أحكام العقائد تنأخذها من أصول الدين، وأحكام الفقه نأخذها من أصول الفقه، ترجع إلى أصول الفقه. إذا تبين هذا فالحق في العقيدة واحد لا يتعدد. إذا وقع الخلاف في العقيدة ماشي معنى كل شيء الناس معهم الحق، هذا وهذا لا، واحد اللي معاه الحق، لأن العقيدة ليست مجالا للاجتهاد. ولذلك نقول عقيدة السلف الصالح هي العقيدة، وما دونها إما ضلال وإما كفر، والكفر مراتب والعياذ بالله، والضلال أيضا مراتب. فليس ضلال المعتزلة كضلال الأشعرية، فرق. المعتزلة زادوا فيه، والأشاعرة قريب أمرهم، لا نقول إنه الحق، لا، قريب أمرهم، هو مرتبة من الضلال في بعض مسائلهم، ولكن ليس كالاعتزال. ولذلك قلت الضلال مراتب هو أيضا، وكذلك الماتريدية مراتب. قلت الحق إن شاء الله في العقيدة السلفية، وبهذا أصرح صريحا واضحا. ولم يكن مذهب مالك رحمه الله في أصله إلا على عقيدة السلف الصالح. معروف الإمام مالك كانت العقيدة دياله سلفية كما نعبر اليوم، وهذا اصطلاح حادث مش قديم بزاف، وإنما هي العقيدة الإسلامية الصحيحة. هذا بالحقيقة الأصل في التسمية، العقيدة الإسلامية الصحيحة هي التي كان عليها السلف من الصحابة والتابعين ومن تبعهم من أئمة الهدى إلى يوم الدين. ولم يتميز مذهب من المذاهب الفقهية بأنه على العقيدة السلفية على التمام والكمال، ولا على غيرها. يعني المالكية كانوا فيهم في الأول من أهل العقائد السلفية، وكان فيهم من الأشاعرة، ولم يزالوا كذلك إلى اليوم. فلا ينبغي أن نلزم المذهب المالكي بالعقيدة الأشعرية ونقول المالكية أشعريين، لا، وإنما فيهم الأشعريون وفيهم سلفيون في العقيدة أتحدث، وقد يكون فيهم اليوم حتى المعتزلة، ولما لا؟ كل شيء ممكن يكون. فمراتب الانحراف ممكنة في كل مصر وفي كل عصر، وكذلك في المذهب الشافعي، وكذلك في المذهب الحنبلي، وكذلك في المذهب الحنفي وغيرهم من المذاهب. فلا يلزم أن يكون الإنسان حنبليا أو مالكيا ليكون على عقيدة السلف الصالح، كلا، قد يكون وقد لا يكون بناء على ما يصرح به وما يكتبه ويوثقه. فقد كان من مذهبنا في الفقه مذهب المالكي ابن عبد البر رحمه الله على تمام الصفاء إن شاء الله في عقيدته، على وزان مذهب مالك في ذلك. ومالك تكلم في العقيدة الصحيحة قبل أحمد بن حنبل، فقد جاء أحمد بن حنبل، توفي سنة 41 و200 241 هجرية، تقريبا النصف الأول من القرن الثالث الهجري. ومالك توفي سنة 79 و100 179 في نهاية القرن الثاني الهجري، وبينهما جيل كامل هو جيل الإمام الشافعي اللي تلمذ الشافعي تتلمذ عن مالك، وكان شيخا لأحمد بن حنبل. مالك تحدث في هذا الأمر قبل أحمد رحمه الله ورحمهم الله أجمعين. هذا أمر ينبغي أن يتبين. العقيدة السلفية أصل في المذهب المالكي، هو الأصل، والانحراف طارئ في التاريخ جاء من بعد في بعض المظاهر. إذا كانت العقيدة الأشعرية قد خالطت أغلب علماء المذهب المالكي، فذلك في العالم أيضا عبر المذاهب كلها تقريبا إلا قليلا. وكان كذلك ابن أبي زيد القيرواني صاحب الرسالة على عقيدة السلف الصالح، وهذا ما يغلب على صاحب الاعتصام الإمام أبو إسحاق الشاطبي رحمه الله، الذي كان من أوائل من أنكر البدع والابتداع في الدين. وكثير من هؤلاء ممن كان على هذا النهج القويم، وشيخهم جميعا في ذلك مالك، عقيدته واضحة. فالعقيدة الأسلم والأعلم، بعضهم يقول عقيدة السلف أسلم وعقيدة الخلف أعلم، كلا، يعني وعقيدة الخلف بغوا يقولوا الأشاعرة هي أعلم، كلا، بل الأعلم في العقيدة من فوض لله وسلم، اللي قال كما قال الإمام الشافعي آمنت بما جاء عن الله كما جاء عن الله، هذا أسلم لنفسه وأعلم بالله، لأنه قرأ قوله عز وجل وما قدر الله حق قدره. وأيضا وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى
فإن الجنة هي المأوى. علم عن الله أن الله لا تحيط به العقول جل وعلا، وعلم عن الله أن الله لا تحيطه الأبصار ولا تدركه، وعلم عن الله جل وعلا أن الله سبحانه لا تتخيله الخيالات، فلذلك كان على حذر من أمره، على حذر من أمره واحتياط في أمر العقيدة، لا يفهم بعقله شيئا لم يجزه له الله أن يفهمه، وسلم العبارات كما هذا الأعلم ماشي غير أسلم، لأن بعضهم كيدير الحيلة كيقول لك عقيدة السلف أسلم زعما كتهنى فيها السلامة والأمن، ولكن هادو الذين جاءوا في الخلف يعني أعلم عندهم الأدلة ويعرفوا، لا أبدا، بل ذلك قلة العلم بالله. من اللي انت تبدأ تدخل وتنبش العبارات من الأسماء والصفات ومما تقتضيه الربوبية والألوهية، هذا ما عندكش علم بالله، ما عارفش مع من كتتكلم وعن من تتحدث، إنك تتحدث عن رب الكون الذي كان ولم يكن شيء سبحانه وتعالى، وهو كائن حيث لا يكون شيء، أي من بعد ما يفنى كل شيء يبقى الله جل وعلا. ايش حزب تمشي تبدا تتعلق في العبارات تأويلا وتفسيرا وتحقيقا في أمر يتعلق بما لا قدرة للعقل البشري على الاقتراب منه بل الإحاطة به، ما تقدرش تتقرب لذيك الحقائق عساك انت تبغي تفهم الدقائق في الذات الإلهية سبحانه وتعالى وجل وعلا عن التصورات والإدراكات والفهومات. من هنا إذن قلت الحق إن شاء الله في هذه العقيدة، لكن بلا تشنج، بل بأدب رسول الله عليه الصلاة والسلام. هنا انتصف الشريط مع تحيات أبو هاجر. بأدب رسول الله وبحلم رسول الله وبدعوة رسول الله عليه الصلاة والسلام. هذا أمر. أما الفقه فشيء آخر، لا يوصف فقه بأنه سلفي، هذا غلط على الدرج. العقيدة نعم، ماذا تريد بفقه سلفي؟ شنو معناته؟ العقيدة نسلم هذا الأمر، العقيدة الحق لا تكون إلا سلفية أي منتمية للسلف الصالح. الفقه هل معنى كونه سلفيا أنه يخرج عن المذاهب وينكرها جملة؟ تحقيق الأمر أنه لم يصح شيء من ذلك في الواقع. أنبين معنى هذا الكلام. احنا بينا الأحكام في العقيدة حق وباطل، في الفقه صواب وخطأ. كذلك فرق كبير بين هذه وتلك، لأن الفقه يتجدد عبر الزمان والمكان. الأمر الذي ليس فيه حكم من كتاب الله ولا في سنة رسول الله عليه الصلاة والسلام، ولم يرد فيه نص قط ولا فيه اجتهاد ولا إجماع قبل ذلك من الصحابة ولا من الذين من بعدهم، ولا فيه اجتهاد أئمة الأمصار، ايش غدير له؟ طلع حكم جديد دابا الآن، إما تصويبا تجويزا، وإما توجيبا من الوجوب، وإما ندبا، وإما كراهة، وإما تحريما. فأنت تنتج شيئا من الفقه لم يكن قط جديد. الفقه هذا واجب، وهو الفقه في الدين الذي يتجدد عبر الزمان والمكان. وأجمعوا على أن الفتوى تتغير بتغير الأعصار والأمصار، وتتغير باختلاف الزمان والمكان والإنسان. ومالك يفتي بالأمر في الحجاز لأهل الحجاز، ويفتي بغيره للمغاربة إذا قدموا. والشافعي كان له فقه في الحجاز، وحينما قدم مصر صار له فقه جديد. ولذلك في كتب الشافعية كتلقى قال الإمام الشافعي في القديم وقال الإمام الشافعي في الجديد. والمسألة الواحدة يروى فيها عن أحمد بن حنبل 3 أقوال، مرة يقول واجب، مرة يقول جائز، مرة يقول باطل، مرة يقول خطأ غير صحيح. لماذا؟ لأنه قد يغير اجتهاده من حين لآخر، قد يبدو له أن ما أفتى به أمسي خطأ فيفتي بالصواب بعده، وقد يقع العكس. والعلماء الأفذاذ يحدث لهم هذا. الفقه يتغير بتغير الزمان والمكان. ثوابت الأمور المجمع عليها ما فيهاش هذا، ما تتغيرش. لا يمكن أن يتغير حكم الخمر لا بتغير الزمان ولا المكان ولا الإنسان. الخمر هي الخمر، والتحريم فيها هو التحريم إلى يوم القيامة. ولا وجوب الحج ولا وجوب الصلاة، هذه أصول من الأعمال لا تتغير، هذه ثوابت، ولكن تتغير النوازل من فروع الفقه. الفقه
لا يكون بالنص مجردا عن الفهم، مستحيل. على سماه الفقه، وسماه الله جل وعلا فقها ليتفقهوا في الدين، كما قرأت في الآية السابقة: ومن يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، في الحديث الصحيح. وأيضا فيما صح عنه عليه الصلاة والسلام من الصحيح أيضا: فرب حامل فقه ليس بفقيه، ورب حامل فقه إلى من هو أفقه منه. ما معنى حامل الفقه وماشي فقيه؟ كي داير هذا؟ هز الفقه وماشي فقيه. القصد ها هنا أنه قد يحمل أدلة الفقه، عنده أدلة الفقه ولكن لا يفهمها، عنده أدلة الفقه ولا يفهمها. حامل فقه ليس بفقيه. فإذا من الفقيه؟ من يفقه الأدلة، كتجيب له الأدلة ثم كيبدا يستنبط ويخرج الأحكام. وقد يكون فقيها هز الأدلة وعرف اش فيها، لكن قد يكون من هو أفقه منه ويبين له أكثر، أبصر منه بالدليل وبمراتبه الدلالية وبإمكاناته الاستنباطية، حاصل وممكن جدا. ولذلك اختلف الفقهاء، بل اختلف الصحابة أولا في الأدلة بين فقيه وبين من هو أفقه منه. وليس حديث بني قريظة عنا ببعيد: من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يصلين العصر إلا في بني قريظة. اختلف الصحابة بين فقيه وأفقه. فأما الفقيه الذي قال: هذا نص رسول الله عليه الصلاة والسلام وأمرني أن لا أصلي العصر إلا في بني قريظة، ماذا فقها؟ فقه واحد المعنى، مش مفقه ولو، لا فقه. فقها الانضباط لرسول الله، انضباط عجيب. بحال هذاك اللي دخل ركع الجامع، شاف الإمام ركع والصحابة راكعين، يعني في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، دخل ركع قال له: زادك الله حرصا ولا تعد. زادك الله حرصا أي أنه فاقها الحرص، فهم بأنه من قال الله أكبر اركع خصو يكون حريص على الاتباع، تبع راكعا. راه فهم واحد الفهمة، وفهم النبي صلى الله عليه وسلم منه بأنه فهم هذيك الفهمة، وديك الفهمة بالنسبة ليه راه صحيحة، ولكن قال له: لا، الأرجح الآخر وهو ولا تعد. عجيب. النبي صلى الله عليه وسلم كان يتعامل مع الصحابة بحلم وبرفق في أمور الفقه. زادك الله حرصا ولا تعد، فقها شيئا. فكذلك الذين صلوا العصر بعد دخول المغرب لكن في بني قريظة انضبطوا النص، طبقوا تطبيق حرفي احتراما لأمر رسول الله عليه الصلاة والسلام، ما بغاوش يخالفوا، حتى الظاهر ما بغاوش يخالفوا، فهم فهموا هذا. وقابل النبي عليه الصلاة والسلام منهم ذلك، ما قال لهمش انتم اللي عندكم الصواب، لا، بل صوب الذين صلوا العصر في وقته وعفى عن الآخرين. علاش؟ لأنه يعلم صدق نيتهم ويعلم حرصهم ويعلم أنهم ما أرادوا إلا الحق، بغوا الحق لكن ما دركوش، لكن أدركوا شيئا وهو الانضباط لرسول الله، اتمروا بالأمر ديالهم. أما الآخرون ففهموا مقصد الخطاب، فهموا المعنى اللي بغى منهم النبي صلى الله عليه وسلم وهو الإسراع، فقال: إنما قصدت الإسراع. الصحابة اثنين جوج الذين فقد الماء عند الصلاة، بغوا يصلوا ما لقوش الماء، فتيمما فصليا، ثم مضيا في سفرهما هنيهة فوجد الماء، ما لقوش الماء، تيمموا بجوج صلوا، مشوا شوية وما لقوا الماء، وهم في الوقت باقي الوقت ما خرج ديال الصلاة. أما أحدهما فأعاد الصلاة، توضأ، قال: الوقت باقي وأنا مخاطب بالوضوء ماشي بالتيمم، بالتيمم عند انعدام الماء، دابا لقيت الماء والوقت باقي، واجب عليا هكا فهم، واجب عليا نصلي الصلاة بالوضوء، فنسخ الصلاة ديالو اللي صلى اعتبرها بحال ما صلاش، ثم توضأ فصلى. الآخر قال له: لا، تلك صلاة صليناها. طفي الوجوب لما دركني وأنا ما عنديش الماء، أدركني الوجوب وليس لدي ماء، فاستجبت للأمر وتيممت بمقتضى الآية، فتيمموا صعيدا طيبا وصليت، فتلك صلاة مضت. اختلفوا، واحد دركة واحد دركة. لما وصلوا للنبي صلى الله عليه وسلم اختصما إليه، دعوا عنده، فقال للذي لم يعد ما عود شيء الصلاة، قال له: أصبت السنة. وذاك الآخر اللي صلى 2 مرات قال له: لك الأجر مرتين. ما تدبز مع حتى واحد، مع أن أصبت السنة هو الصواب. أصبت، راه قال له: أصبت صواب السنة، عنده أجران من حيث هو مصيب، والآخر قال له: لك الأجر مرتين، لأنه صلى فريضة وصلى نافلة وحده، ما خصهاش تكون فريضة. الفريضة ما كاينش 2 مرات الفريضة، صليت الظهر مرة الله يجعل البركة، زدت وحدة أخرى راه نافلة، لك الأجر مرتين. ولم يعنف أحدهما. الفقه هكا داير، فمن أخرجه عن طبيعته بأحكام التضليل والتكفير فقد ضل
لأنه طبق عليه من الاصطلاحات ما لم يقل به الله جل وعلا ولا رسوله عليه الصلاة والسلام. وهذه الشواهد كما أحدث من كتاب الله ومن سنة رسوله عليه الصلاة والسلام. فالفقه لا يكون إلا من أصول. الفقه ما تجيش من لهوة، هذا الذي أريد. الفقه لا يكون إلا من أصول. ولذلك كانت لأبي حنيفة أصوله الاجتهادية. كيقولوا الكتاب والسنة والقياس كذا، يختلفون في طريقة التعامل مع الكتاب. ترى كلهم كيقولوا الكتاب، ولذلك أقول أصول اجتهادية. هي من حيث العموم بين حل الكتاب، يعني ما فيش الاجتهاد في العموم، ولكن في خصوص الأدلة لما تصلب الآية مباشرة ها هنالك الاجتهاد. قولهم في القاعدة لا اجتهاد مع النص، بزاف ديال الناس ما كيفهموهاش. مشكل. ما معنى النص؟ النص المقصود هنا إنما هو النص بالمعنى الأصولي وليس النص بالمعنى اللغوي. والنص بالمعنى الأصولي هو اللفظ الذي لا يحتمل إلا معنى واحدا، ما عنده غير معنى واحد. أفي الله شك ما تقدرش تقول فيها قولان أبدا. الله عز وجل واحد ولا شك فيه جل وعلا. فقوله عز وجل مثلا اقطعوا أيديهم، اقطعوا عنده معنى واحد وهو البتر. ماشي يجيو أولا يقول لي لا غير هرسوا ولا فدعوا ولا عوجوا ولا قفعوا من تقفيع، فهو مقفع كابن المقفع. قطع بتر. فلذلك فهو نص في معنى البتر ولا يجوز أن يؤول عن معناه. وكذلك كل لفظ لا يحتمل إلا معنى واحد، كما قالوا في الخمسة إذا أطلقت العدد خمسة لا يحتمل أربعة. ما يمكنش تقول ودي الخمسة إن كان تعني أربعة منين تجي، ولا تعني الستة. الخمسة إذا أطلقت فلا تعني إلا الخمسة. فهذا نص. لما تصلب نص من الكتاب والسنة فهذا الرتبة الدلالية وهي القطع الدلالي كيتسمى نص. فإن لم يكن كذلك فيقال له ظاهر. فقولهم الاجتهاد مع النص يعني القطعي الدلالة، ما عندك ما تفهم فيه زيد، في معنى واحد ما فيش اثنين. أما غيره مما يحتمل ويحتمل ففيه الاجتهاد. وإلا فلما اختلف الصحابة في النصوص المحتملة كنص بني قريظة، ولما اختلف الأئمة مالك وأبو حنيفة والشافعي وأحمد في النازلة الواحدة بالنص الواحد. كل واحد كيفهمه، لأن النص فيه المعنى الأول والمعنى الثاني والمعنى الثالث والمعنى الرابع، كل واحد كيفهم وتختلف مدارك العقول عند الناس. فقولهم إذا الاجتهاد مع النص أي النص القطعي. وأغلب نصوص الكتاب يعني الآيات وكذلك السنة النبوية الشريفة أغلبها ظنية الدلالة. القرآن قطعي الثبوت ما فيش شك أنه ثابت عن الله، لكن العبارات ممكن تفهم فيها المعنى ألف، ممكن تفهم فيها المعنى باء وجيم. أما القطعيات الدلاليات فقد قال الشاطبي من قبل فمثل هذا عزيز. ما معنى عزيز؟ قليل نادر، قليل باش تلقى آية ما تفهم منها إلا معنى واحد، ما تعطيكش معنى اثنين. فتحتاج إذن إلى أدوات الاجتهاد من الأقيسة أو من الدلالات أو من اللغويات أو من سائر الألفاظ وغير ذلك من الآيات الأخرى التي يفسر بعضها بعضا والأحاديث التي ترجح، وهكذا حتى تصير إلى الراجح عندك. وقد اختلفوا في القرء والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء. القرء في العربية يفيد الحيضة ويفيد الطهر، فقال مالك هو الحيضة وقال الشافعي هو الطهر. فمن كان منهما مصيبا له أجران ومن كان مخطئا له أجر واحد، ما تقول له شيء باطل. ولذلك أصول الفقه اجتهادية، كل واحد عنده الأصول دياله أي الطريقة دياله في الاستنباط. ولا يوجد فقه بغير أصول. ما معنى الفقه بغير أصول؟ هو السبة، هو الفضاء، هذا هو معنى الفقه بغير أصول. لأن فهمت ما معنى فقه، فقهت كتاب الله وفقهت عن سنة رسول الله. كيف فقهت؟ منين جاتك الفهمة؟ جاتك بأدوات علمية، هي أدوات لغوية وأدوات شرعية وقياسة وكذا وكذا. فإذا جاءك علمك هكذا فهذه أصولك. إذن هذه أصول، هذه الأدوات باش تفهم الكتاب والسنة. وهذا مجمع عليه، مجمع عليه. ومن ليس لديه هذه الصناعة في الفقه فليس بفقيه، وإنما هو متبع حافظ وفي عود. وكذلك المقلدة في الفقه هذا جهدهم. فهل كان الشافعي مبتدعا حينما وضع الرسالة؟ وهل كان مالك حينما رتب أصوله؟ وكذلك أحمد حينما تحدث عن أصوله، بل تلامذته صنفوا حينما صنفوا هو ارتبى. أحمد رحمه الله هو أيضا ارتبى أصوله، لكن ارتبها في الفقه.
فأخذها تلامذته بعد ذلك وصنفوها، وكثير كتب ديال الحنابلة في أصول الفقه، منها المسودة في أصول الفقه لابن تيمية، وكذلك المذكرة في أصول الفقه لابن قدامة المقدسي الحنبلي، كثيرة العدة لأبي على الفراء الحنبلي في أصول الفقه. كتب الحنابلة في الأصول كثيرة، وكذلك كتب الشافعية وكتب الحنفية وكتب المالكية، كتب أصول الفقه التي تحدد كيف نفقه الفقه، كتب موجودة وعلم مستقل، ولا فقه لمن لا أصول له. هذا أمر ما فيش الخلاف نهائيا، إلا رأيا شذ عن النظري أو لا حظ له من النظري، ويكون آنئذ ضلالا. يجيب شي واحد فهمها بلا أدوات أصولية يكون ضلالا، لأنه اشتغل بالشغل اللي ماشي ديالو. إذا صح هذا وهو صحيح بالإجماع إن شاء الله، فمعنى ذلك أن آراء الفقهاء جميعا مبنية على أصول. إذن معنى السلفية في الفقه وهذا، إذا أردتم أن نتحدث عن معنى السلفية في الفقه أنك تتبع السلف الصالح في استنباط الفقه، وذلك أن تنطلق من علم أصول الفقه. بعض طوائف لا أدري كيف أصنفها خرجوا في هذا الزمان راه يقولوا الأصول أفسدت أحاديث الرسول. صنت له القواعد كرا تخرج دابا. الأصول أفسدت أحاديث الرسول، يعني أن أبا حنيفة حينما تكلم في أصوله أفسد أحاديث الرسول، وأن الإمام مالك حينما جعل لفقهه أصولا من الكتاب والسنة والمصالح المرسلة وعمل أهل المدينة وكذا وكذا أفسد أحاديث الرسول. وكذلك الشافعي حينما صنف كتاب الرسالة أفسد أحاديث الرسول، وكذلك ابن تيمية حينما صنف كتاب المسودة أو المسودة ما شئت فقد أفسد أحاديث الرسول. اللي كيفهم هذه الفهمة وغادي فيها قد يكون ساذجا مسيق خبار، ولكنه يتبع أئمة ضالين مضلين، لأن اللي كيصنعوا أصحاب المختبرات اللي يصنعوا هذه الخدمة عفارت ماشي دراري صغار. فتلك فتنة أرادوا بثها في الناس، والتخليط في العلم وتخليط العلوم بعضها ببعض، يخلط لك أصول الدين مع أصول الفقه، ويخلط لك أحكام الفقه مع أحكام العقائد، ويتلف عباد الله ويخلي شيء يخبط شيء باش عمر هذه الأمة ما تقعد. هذه أفكار لا تكون إلا لليهود، كما كانت قبل للزنادقة في التاريخ، وبثها الزنادقة في الفرق الضالة كالشيعة الرافضة. الآن يبثونها مع الأسف في بعض من يزعم الانتساب لمذهب أهل السنة والجماعة، ومذهب أهل السنة والجماعة الحق منه بريء. خص الناس يرجعوا للخدمة ديال العلم باش يشوفوا مزيان حقائق الأمور كيف تجري. فلذلك أزعم الآن أنه لا فقه للمفتين المعاصرين إلا وقد انبنى على أصول. فقهاء الحجاز أغلبهم ينطقون من مشكات أصول الفقه الحنبلي، وماشي عيب، اللي عيب هو المقلد، لأن الإمام هنا يجتهد بأدوات أحمد بن حنبل مزيان الله يعاونه، ويستنبط رأيه محترم، قد يكون صوابا وقد يكون خطأ، ولا عصمة له، عصمة ما عندوش. وفقهاء المغاربة عبر التاريخ يستنبطون فقههم من مشكات أصول الفقه المالكي. واحد المؤمن كنت ذكرت معه في هذا الأمر قال لي لا الشيخ فلان سماني شي سمية في الحجاز لا ليس مذهبيا فقد خالف أحمد بن حنبل. هذه حجة باطلة، لأن أبا بكر بن العربي المعارفي خالف مالكا في كثير من الأمور وهو مالكي حتى النخاع، وابن عبد البر الأندلسي النمري خالف مالكا في كثير من الأمور وهو مالكي حتى النخاع. ماشي المالكي اللي حفظ مسائل الإمام مالك ولا يفتي إلا بما قال مالك، كلا هذا عبد ديال الإمام مالك ماشي مالكي. المالكي الحق من اجتهد بأصول الإمام مالك واستنبط من الفقه على منهج الإمام مالك فقها جديدا وأنتج مسائل للناس، هذا فقيه مالكي حقيقة. وقد يخالف مالكا، قد يخالف الإمام مالك بأصول الإمام مالك، بالأصول ديالو تخالفه. هو خدم بالقياس وانت تخدم بالقياس وتوصلوا لنتيجة مختلفة، هو قال حلال انت قلت حرام، رغم أن الأصل اللي خدمت به واحد لا عيب في ذلك. والأندلسيون المالكية المغاربة هم الذين قالوا قبلوا لسنا مماليك لمالك، احنا ماشي العبيد ديال الإمام مالك ولكنهم مالكية، وما أنكروا أنهم على المذهب، وعلى رأسهم الشاطبي مجدد القرن الثامن الهجري. كل فتوى لا الفتوى ديال المجموعة يقول إن أتبع في هذه الأمور إلا المذهب، ولكن مع ذلك يجتهد ويجدد، لأنه كيمشي الأدلة اللي خدم بها الإمام مالك وعلى رأسها الكتاب، ثم بعد ذلك السنة. فإن حصل فهم للإمام مالك للكتاب على غير
وزان قواعده. يمكنك أن تفهم غير ذلك الفهم، ولكن بشرط تكون ضابط قواعد الاجتهاد وأصول الاجتهاد، ماشي باللعب. ويأتي نابتة من الأطفال والجهلة يبدأوا يسخروا من الأئمة الكبار. وما أحسن قول ابن تيمية رحمه الله في عنوان كتابه رفع الملام عن الأئمة الأعلام. شحال خصنا باش نوصلوا فعلا أخلاق ديال العلماء الحقيقيين. الضلال يضرب الأمة، هذه فتن مصنوعة محبوكة في مختبرات الصهاينة ومطلقة السموم ديالها على المسلمين. ما عيبش تكون مالكي، ولكن العيب تكون حرفي ويصلك الحق من إمام آخر تقول لا بعد علي هذه ما قالش الإمام مالك. إن كانت حقا فالحق أحق أن يتبع، وتكون مالكي آنئذ حقا. هذا هو الملك الحقيقي الذي يترك الباطل إن تبين له أنه باطل، أو يترك الخطأ إن تحقق أنه خطأ، ويتبع الصواب أو الأصوب. هذا يكون على حق ويكون حقيقة متبع المنهج والمذهب ديال الإمام مالك. ولذلك حينما أقول السلفية والمذهبية لا يتعارضان بهذا المعنى، مش بالمعنى التقليدي، فنحن إن شاء الله على سلفية العقيدة، لا مواربة في ذلك ولا كناية، ما كنبرقوهاش، بل نعلن بها للملأ وعلى الملأ، ولكن في الاجتهاد الفقهي على خطى المذهب المالكي في استنباط الأحكام. ولما يجي الرأي الآخر نجربوه في الأدلة، فإن ثبت على منهج الاستنباط الفقهي فذاك، وإلا فلا. قد يروى عن مالك رأي ويروى عن أحمد بن حنبل رأي في الفقه، كلاهما يرجع إلى أدلة. إنك يجي واحد ويجيب لك رأي مذهبي من خارج المنطقة يقول لك ودي هذا هو السنة، لا اسمح لي، هذا فهم للسنة ماشي السنة. السنة لا تكون إلا حقا، فماذا بعد الحق إلا الضلال. هذا فهم للسنة، ممكن يكون صواب نعم وممكن يكون غلط. يجب أن نعطي الفرصة لأنفسنا باش نتبينوا ماذا قال مالك. يمكن يكون عنده الحق ويمكن يكون غلط، ماشي عيب. شد هذا الدليل وشد هذا الدليل وارجع للأدلة وقارن كيف فهم مالك. ما تشوف غير بعين واحدة لأنه قالها فلان عنده هيبة. بعض الأحيان نقش مع بعض الشباب في أمور غير فقط لأن فلان قالها صافي، كل قول بعده ضلال. هذا شذوذ، هذا انحراف. سنة الآخرين ماذا يقولون؟ تلك الأدلة علموها وخبروها ونظروا فيها وفهموا منها غير الذي فهم فلان أو علان. ولا مشاحة في مثل هذا الخلاف. خص بنادم تكون عنده القشابة واسعة مزيان، القشابة ديال العلم واسعة مزيان في الفقه، ولكن نهار نعرفك راك كتلعب بالأدلة ثم ما بقى شيء تخطئ التصويب ثم ولا التضليل. ولكن تأكد ماشي نجي مرة واحدة الرجل لا شبهة عليه في أنه يتلاعب بالأدلة وتجي انت تصنفه في الضلال. هذا منكر كبير، هذا منكر كبير. وسمعت كلمة حق عند الشيخ الألباني رحمة الله عليه تذكر بين يديه الإمام محمد الغزالي المصري في شريط معنون بالوسائل الدعوية اللي لقاه بعد العنوان يعاود يسمع له. هجم في الشريط طلبة بعض المتنطعين من الدراري اللي جالسين قدامه، واحد فيهم هجم على محمد الغزالي وواحد هجم على الشيخ زاهد الكوثري، سماه البائد الكوثري. هكذا يتكلم على البائد. تعرف البائد لما كتقولها شي واحد اللي كتقول له مات له لا ينوضوا، هذه معنى البائد الكوثري. وهو عالم كان يملأ الأرض بعلمه. وغضب الشيخ الألباني رحمه الله مع أنه عمره ما كان متفاهم مع الكوثري، كان هذا كيشرق وهذا كيغرب. قال له عجيب هذو العلماء وأخلاق العلماء. بعض الشباب المغرضين لما عندهم النية خيبة كيستغلوا أقوال أئمة أعلام مثل الألباني وغيره ويمشيوا يضربوا بها عباد الله. والألباني لا يقصد شيئا من ذلك البتة، ولا ربما ما فهمش كلامه قاع بخطرة. فغضب الشيخ الألباني وقال قول الله جل وعلا، قرأ هذه الآية: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. احنا مدبزين مع الكوثري ومدبزين مع الغزالي ولكن ما تظلموش. وقال له بالحرف الكوثري كان أعلم أهل الأرض بالحديث، والشريط مسجل. الكوثري كان أعلم أهل الأرض بالحديث. ثم قال لكن كانت فيه آفتان. الأولى التعصب المذهبي، كان حنفي اللي قصد المذهب الحنفي ووضع عليه البارود. هذه الآفة الأولى اللي كانت في الكوثري رحمه الله. لكن كانت فيه آفتان: الأولى التعصب المذهبي، ولا يكفر به شخص ولا يضلل وإنما يخطأ، هذا أقصى بيتقال مقلد. الآفة الثانية الشعوبية. الشعوبية هي تفضيل جنس على جنس، لأنه هو تركي
كان الأتراك عزاز عليه أكثر من العرب. شحال من واحد عنده هذا المرض هذا؟ ولكنه مع ذلك عامله الشيخ الألباني بعدل وبرفق عجيب. وأما الغزالي قال فيه كان يدعو إلى الإسلام لكنه لم يكن يدعو إلى الكتاب والسنة. شوف الخدمة ديال العلماء، ما حيدلوش الفضل اللي كان عنده. من واجه العلمانية في مصر؟ الزنادقة ديال العلمانيين المصريين، من واجههم في مصر من غير الشيخ الغزالي الذي قاد حملة المواجهة ضد العلمانية في مصر، وواجه كل فضائح الغرب والشيوعية في مصر. من واجه غير الغزالي رحمه الله؟ جبهات الزنادقة تجرد لها محمد الغزالي بقلمه السيان. كان عفريت من الناحية الأدبية، عنده أسلوب أدبي رفيع جدا، وكان صاحب فهوم دقيقة في القرآن. قرأوا الكتاب ديالو كيف نتعامل مع القرآن، مدارسات وحوارات مع عمر عبيد حسنة، يعلن فيه وهو من آخر ما كتب، هي حوارات أملاها، يعلن فيه أنه في العقيدة سلفي الاعتقاد، إعلان صريح مكتوب راه تما. لكن كانت له فهم، كان فيه شيء من الفكرية الزائدة، ولعله أيضا كانت فيه أفكار اعتزالية من قبل. لكن هذا الكتاب جاء آخر ختم به الحياة دياله وأعلن فيه سلفيته العقدية. ولنفرض أنه لم يكن ذلك كذلك، ففي جبهات الفكر والدعوة حمل سيفه على الزنادقة والكفار، وعلى اليهود والنصارى، وعلى الأمريكان والإسرائيليين، وعلى هذه المصائب ديال الصلح مع اليهود. كان راجل ونص لهذه الناحية، لكن كانت عنده آفات. الكمال لله. ولذلك الشيخ الألباني أنصف الجهة اللي أعطى فيها مزيان، قال كان يدعو إلى الإسلام، ما كانش يدعو إلى الزندقة، حاشا رحمة الله عليه، كان يدعو إلى الإسلام لكن لما يكون يدعو إلى الكتاب والسنة، يعني ماشي على منهج السلف الصالح. لعل الله عز وجل أن يغفر له ذلك وتبقى حصلت مع الكلام فيه، يجيب يفكك منه يوم القيامة. لعل الله عز وجل أن يكون قد اطلع على ما عمل من خير وجهاد في مجال الكلمة في دفع الشر عن المسلمين فقبل منه ذلك. ما يدريك وش أنت اللي كتأخذ الأعمال، أنت تكتبها أنت تقبلها. عجيب أمر هؤلاء الناس الذين يفرقون ولا يجمعون، الذين يخطئون ولا يصوبون. ما معنى يخطئون ولا يصوبون؟ عارف بلي هذه عندك غلط وعارف هذه عندك مقدة، ما يقولكش هذه راه مقدة، لا يمشي غير ديك اللي غلطة. حرام عليك حرام عليك. وعين الرضا عن كل عيب كليلة ولكن عين السخط تبدي المساوية، لأنه ما عاجبكش تتقلب له غير على الغلطة. بل كاين شي نوع ديال الماركات وقت وقفنا على هذا النوع كيبقى حاضيك شي يقول في نفسه يا ربي غلط يا ربي غلط يا ربي غلط. هذا ينفع الأمة؟ مصيبة هذه. كان الإمام الشافعي رحمه الله يناظر أقواما ويدعو أن يظهر الله الحق على لسان خصمه، كيقول يا ربي يكون عنده الحق هو. علاش؟ خايف هو يطلع الحق عنده ويحشم معاه، كيلقى الحرج أنه يقول له راك غلط. يسأل الله أن يكون الحق مع مناظره. شو أدب الأئمة كيفاش كان عالي رفيع. فمن جاء بشيء خارج عن هذا فإنما ينطق عن مشكات الابتداع، ولو ادعى الالتزام بالسنة ولو ادعى الانتساب أهل السنة فإنما هو ينتحل ما ليس له. كيعلق لك سوى اللي ماشي ديالو، القرادات اللي ماشي ديالو، ينتحل ما ليس له. ومع الأسف المخابرات الصهيونية بكل صراحة دخلت لفصل المسلمين وبثت بعض الأفكار المخربة وأعملت واستخدمت بعض العملاء للتفريق بين المسلمين. هذه الفرق التي لا تزال في افتراق، ها جماعة كيتقاتلوا مع جماعة شوية وما عاود يتفرقوا، عاد دابا كانوا موحدين تفرقوا عاود يتقاتلوا بيناتهم، عاود هذوك اللي يتفرقوا وهما من 4 ل6 ومن 6 ل8 وغاديين كالقنابل العنقودية. إنما هذا شأن أهل الابتداع، هذه هي الطبيعة ديال المبتدع حقا. أما من كان يصدق الله جل وعلا، من كان يصدق الله حقا ويريد الله والدار الآخرة فإن الله جل وعلا يهديه. هذا كيجيب ربي عنده يهديه سواء السبيل. ولذلك سبحان الله العظيم القلب له فراسة، قلب المؤمن اللي كيجيك واحد يقول برأيين على خلاف رأيك، انت تقول كلام ويقول كلام، ولكن كتشم فيه ريحة الصدق كتحبه سبحان الله العظيم، وما كتدبزوا ما كتخاصموا، كيعذرك وتعذروا ما دامت الأصول العقدية واحدة. هكذا كان خلاف الأئمة الكبار. ألم تكن أصولهم العقدية واحدة؟ بلى، واختلفوا في الفروع، ولم يكن ذلك مفسدا للمودة بينهم. لما نحولوا هذا الغلط الكبير اللي وقع، نحولوا أحكام العقائد من التكفير والتضليل ونخدموا بها في الفقه، هذا اعوجاج وانحراف وتدليس
تدليس. ولذلك الإنصاف في العلم. ولا يجرمنكم، اقرأوا الآية مرة أخرى التي استشهد بها الشيخ الألباني رحمه الله: ولا يجرمنكم شنآن قوم. الشنآن المعادية والمدبزة، ما تخليكش المعادية والمدبزة، تخليك تنفي الحق كله اللي عند صاحبك وتقول هذاك باطل كله، وبدل التخطيء تضللوا أو بدل التضليل تكفروا. شيء يستحق مجرد التضليل تعطيه كافر، شيء يستحق مجرد التخطيء تعطيه ضال. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصل اللهم وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.